الشط كله. طب بص ايه شط؟ مين ده اللي هربان من على البوابه شغلته خرا؟ ايه ده ولا خد تعالى رايح فين؟ نازل المايه. ممنوع تخش من غير كيو ار كود اصلا يا حبيبي. امال ده ايه؟ طب ما ده الكيو ار كود بتاعنا. ده ايه اللي اشرح لي كده اللي انت لابسه ده. ده الكيو ار كود بتاع جيلي، الشورت المشرشط. مش في دلوقتي الشاب المشطشط؟ ده كان مشطشط على ايامه. ده انت جميل. تضحك على ايه يا عم؟ انتوا مصعبينها علينا ليه؟ بمرضي الله. هو احنا جربه؟ السنه اللي فاتت كان بيقول لك الساحل الطيب والساحل الشرير، السنه دي يقول لك مراسي وكيو ار كود. السنه الجايه ايه يابا؟ لا واحد اللي اقعد احكي لي بقى، اشرح لي الدنيا بتقول ايه. خايف والله العظيم، انا خايف على اهل بيتي. ما تخافش هيقول لك بعد مراسي الشيطان فتح مصيف، فانت عشان تخش المصيف ده تجيب اعز حد من عيلتك تقدمه قربان للشيطان. لا يا عم استغفر الله، واحد الله بس خد نفسك. لا اله الا الله محمد رسول الله. بس اهدى. شغال هنا يا عم؟ يابا ارزقي يعني على بابا الله. حضرتش المصيف بتاعنا؟ لا يابا ما حضرتش. انت منين؟ ما صيفتش، ما نزلتش ميه مالحه. منين انت؟ ده ما طلعش منه الطاقه السلبيه. سيبك من انا منين؟ انت منين؟ انا احسن ناس يا عم. انت ما مسكتش حرام يا عم. انا نازل لمؤاخذه جسمي متوسخ نازل. ما هو انت لو اتشفت كده على الشط انا وانت هنتاذوا يا عم. مش مشكله نتاذوا، بس بعد ما بل جسمي يا عم. فين ايام زمان؟ 5 جنيه فلافل، 5 جنيه بطاطس، 5 جنيه عيش، وتلاقي الشباب نازل وزراء نازلين من مراكزهم، كل واحد نازل من البيت ماسك كيس سودا. عم وحد الله. ايوه لا اله الا الله. اللي ما دقش المر دوت ما يعرفش يتمتع بالحلو. اشرح لي برضو ايه السلك والسماعه ده، مش فاهم انا. الزنكلوني جايب البطاريه، فانا سبقت وخدت السلك وخدت السماعه. فانت ما حضرتش ايام الطبله وشيك شكشوك والمصيف والمحشي والبطيخه المشويه والسين حمار وحلاوه على السكينه يا شاري. بس ايه اللي انت تقوله ده؟ ايه ده؟ ما فيش حد غيرنا في المصيف ده. ما تسيبني اخد غطسين واتوكل على الله. غطسين يا حبيبي. هيحصل لك ايه؟ تعالى بابا تعالى يا ابني، خد يا حبيبي. انا بجس نبضك بس بتجس نبضي؟ في ايه يا عم؟ انا عملت لك ايه عشان تعمل معايا كل ده؟ اقسم بالله العظيم انت لو ماسك امله في وسط شعر هتسيبها. ولا انت متكيف ولا بتاخد حاجه؟ والله العظيم ولا اي حاجه، ولا في جنباش ولا في كترماجياك ولا في اي حاجه. انت في ايه؟ انت هتتخوت طبعا على الصبح. انا بكلمك انا ارزوقي. تعالى بابا خد. تعالى صلي على النبي. صلي على النبي. وانا مش هفضل الف وراه. هتعمل معاه انت، هتعمل مع الشط كله. طب بص ايه شط؟ ايه؟ اصحاب الشط. صلي على النبي. ايام زمان كانت الدنيا جميله. سواق توك توك انت صح؟ لا. امال ايه؟ انا صاحب توك توك. الحمد لله. طب يلا حبيبي بقى بره. والله العظيم هطلع. طب ما يلا. ما هو انت كده بتعملها طبقات، فرق طبقات كده. طبقات ايه يا حبيبي؟ احنا بنعنصر على بعض. انت واقف عامل كده ليه؟ ان انا اجدع من اللي بيعنصروا على اهل بيتهم دول. بيعنصروا؟ ما هنا كلها بتعنصر، انت هتخش تعنصر؟ انا مش بنعنصر، انا جايب حالي. اتعقدت ليه معايا واتقفلت معايا في وشي ليه كده؟ ما تعيطش بقى خلاص. انا نازل ابل جسمي. بص انت لو دخلت شفت الناس نفسيتك هتتعب. صدق وتامن بالله. نفسيتك هتتعب. صدق وتامن بالله. لا الا الله. انا نفسيتي تعبانه من السنه اللي فاتت. ناس صحابي قالوا لي تعالى نخش نروح الساحل، اقسم بالله اتكرشنا. ما لازم تتكرشوا يا ابني باللي انت عامله. وايه ده بابا ده؟ ايه ده حبيبي ده؟ ايه ده بابا؟ دي وقايه من اشعه الشمس الفوق البنفسجيه، لان انا جربان. يعني انا لو مؤاخذه في الدق مش جرب اللي هو مؤاخذه تهريش وبتاع، لا شحم يا ابني هنا بيجيبوا الصن بلوك ب 700 جنيه اللي انت لابسه ده حبيبي. يا بابا مش هقول لك تاني. طب بص ايه؟ انا ما صعبتش عليك. لا انا الدنيا وقفت معايا فين بقى؟ مؤاخذه همشيها. بكلمه ده واحد صاحبي. يلا يا بابا. طيب صلي على النبي. الدنيا وقفت معانا، مش عايزه تعدي الحاجز دوت. احنا ليه؟ عارف وقفت معانا فين؟ وقفت معانا عند شط البروفاج. يعني احنا كنا بنروحوا الماكس، بعد الماكس قلنا ايه نتطور شويه، بقينا نروحوا الانفوشي، بعد الانفوشي يا عم اسمعني بقى عشان بعد كده قلنا نروح البروفاج. ولا ثواني طب اهو صوت اهو. بعد كده بقينا نروح البروفاج. تمام. بنأجر تنايه وبناخد بعضينا ومعانا عده صوت ومعانا طبوله. الدنيا خربانه وغرقانه طبعا. لا والله العظيم اقسم بالله العظيم ما بنتكيف ولا لينا في الكلام ده كله. انا بكلمك انا هو عاقل واقف قدام راجل مظبوط، الراجل دوت مش عاجبه الوضع اللي حواليه، وعمال جاي على مين؟ جاي على اخوه الغلبان اللي مش لاقي ياكل، عشان انت ما تقدرش تيجي على حد من دول. طب ما انا هتأذى صاحبي لو سبتك ده. طب ما احنا مأذيين. اسمك ايه انت؟ اسمك ايه؟ يا عم انا اخوك سردينه يا عم من الورديان. انزل اسال عليا اقسم بالله واديك واحد مصيف احسن من اللي انت فيه دوت. انا واخد على نفسي عهد ان انا ما فيش مكان لا مؤاخذه في الكلمه ما يقولوليش لا ما تخشش. انا اخش بقى من سور اقص بتاع الامن، اخش انت عارف المره اللي فاتت جايين نخشوا وقال لك الكيو ار كود وبتاع قبل ما تقفش القفشه دي، لان ده تاني مصيف ليا واتقفش فيه برضه. قال لك الكيو ار كود، كانت الدقه لسه ما طلعتش، وقدرت اعز الناس امي بس الحمد لله شلتها ليزر. ده كان الكيو ار كود بتاعي. اول ما اشوف اعز الناس امي وجاي باصص لي كده صغير لي، دي بقى لغه الشارع، عم باصص لي في عيني، بصيت له في عينه دخل. ليه انت بقى تقف معايا هنا؟ ما انت لو
لو اعتبرتني اي حاجه جايه مع الناس ديت يا عم، لا اشيل لك عيل صغير من بتاع الهانم اعتبرك كلب يعني جاي معاهم، الكلب انضف منك، يلا بقى. مؤاخذه في الكلمه، انا شبشبي راجل، فاهم حاجه؟ انا شبشبي راجل. لولا ان انت راجل ارزوقي والله كنت اديتك شبشبين على إيه؟ وشك. والله. طب يلا بقول لك على حاجه حلوه بص، بقى، ايه اللي ادب عليك؟ حاجه حلوه انت ومراسي بقى. والله جبت يا باشا اهو كله تحت السيطره. شوف لي الزنكلوني فين يا صدق ابني. وتامن بالله يلا لبكره بس. هتلاقي 30 40 تروسات يلا. واقفين بره لا نزقلكم بالطوب. يلا بس يا حبيبي. جرى يا مراسي. تحيه لكل راجل جدع بيخاف على اهل بيته وما بيودوش وسط الاشكال ديت، حتى لو هو معاه ان هو يوديهم وسط الاشكال ديت، وبيخاف عليهم وبيخاف يجرح نظرهم. اما الناس التانيه بتوع اللي هم لابسين تو بيس وينادي عليهم يا محمد، اللي بيغير على اسمهم وما بيغيرش على جسمهم، عايز اقول لكم شدوا حيلكم وكلوا علف كتير عشان العيد الجاي الخرفانه هتوصل سعرها هتضرب في السما.